انا عندي نفس المشكله اللي عندك دلوقتي، وهي انك كل ما تيجي تعمل حاجه او كل ما تيجي تشتغل او كل ما تيجي تذاكر عقلك ما يبقاش حاضر وتتشتت، وفي الاخر تروح تمسك الموبايل. يعني كل ما تيجي تراجع سطر او تقرا سطر او تراجع جزء من حاجه بتنساه على طول، وده من قله التركيز، وفي الاخر تزهق وتروح تمسك الموبايل او تروح تضيع وقتك على اي حاجه تانية، لحد ما في يوم في موقف حصل معايا غير كل حاجه. اليوم ده كان صباح عليا امتحان فيزياء تاني يوم، وكان ورايا مثلا حوالي فصلين لسه ما خلصتهم، وكنت المفروض اخلصهم عشان امتحان ايه ده حرام عليكم. وقتها عملت حركه بسيطه جدا من غير ما اقصد، وفجاه لقيت نفسي مركز بشكل عمري ما تخيلته قبل كده. وقتها عرفت ان في سر بيخلي اي حد يركز في اي حته وفي اي مكان، واي حد عادي يقدر يطبقه، وده اللي هنشرحه في الفيديو ده. كل يوم بنتعلم مهارة صغيرة بس تأثيرها مهم قوي على حياتنا، والنهارده هنتعلم مع بعض السر اللي هيخلي دماغك يركز في أي وقت وفي أي مكان من أول دقيقة، كأنك دخلت في عقلك ودوست على زرار أون خليته يشتغل. احنا معظمنا بيعمل نفس الغلطة، وأنا معاكم بصراحة، إن احنا بنستنى المزاج يجي أو الشعور يجي اللي احنا نقوم نعمل حل ورانا. يعني مثلا ورايا مذاكرة وما عنديش مزاج أقوم أذاكر، وده اللي بيخلينا نفقد التركيز ونفقد الشغف من الحاجة دي أصلا. رسالة من موبايل، حد يكلمك، تقعد على التيك توك شوية، فيسبوك شوية، ولكن لا، في الفيديو ده هخليك تعرف ازاي تركز او اديك السر اللي هيخليك تركز من اول دقيقة حرفيا. والحل مش انك تنسى الحاجة دي تماما، الحل انك تدي اشارة لدماغك، والسر هو انك تعمل عادة صغيرة قبل ما تبدأ تذاكر، والعادة دي زي الاشارة بالظبط. يعني مثلا وانت في المدرسة لما جرس الفسحة يرن، دي اشارة ان انت خلاص خلصت كده الحصة ونزل على الفسحة، صح، وده بالظبط اللي بيحتاج العقل، اشاره عشان يخليه يركز. والعاده دي اللي هتعملها كل يوم قبل ما تبدا تذاكر او قبل ما تبدا تشتغل، وهيبدا دماغك يتبرمج على العاده دي ويبدا يركز من اول دقيقه زي ما قلت لك. يعني ايه عاده تعملها قبل ما تذاكر؟ انا هقول لك. العاده دي هي عاده صغيره جدا، مجرد بس ان انت تعملها كل يوم قبل ما تذاكر تخلي عقلك يتعود عليها او يتبرمج عليها. وهي عاده بسيطه زي مثلا انك تشرب ميه قبل ما تذاكر، او انك تشغل موسيقى هاديه قبل ما تذاكر، او انك مثلا تكتب الحاجات اللي وراك قبل ما تذاكر وتبدا تعملها، وتمسك العاده دي وتفضل عليها لحد ما عقلك يتبرمج عليها او يتعود عليها. الموضوع مش في الميه ولا الكتابه ولا الموسيقى، لا، الموضوع في ان دي عاده او اشاره عقلك خلاص اتعود عليها. يعني اول ما تعملها خلاص عقلك كده داس على زر الاوكي وبدا وقت التركيز. يعني انا عن نفسي بستخدم عاده ان انا اكتب الحاجات اللي ورايا اول حاجه وبعدها ابدا اذاكر، ودي عاده اتعودت عليها الحمد لله في فترات كبيره زي فترات الثانويه العامه وفترات غيرها. يعني خلاص عرفته، خلاص. اول ما اخلص كتابه الحاجات اللي ورايا دي دماغي بيبدا يركز تلقائي، ما ببداش اتشتت. يعني مره جربت ابدا من غير ما اعمل العاده دي ولقيت نفسي تايه ومش عارف ابدا منين ومش عارف اعمل ايه، واتشتت في الاخر. وفي الاخر زي ما انت عارف الموبايل اللي قعدت عليه ب9 ساعات و10 ساعات وما عملتش حاجه في اليوم. صدقني الموضوع بيعمل فرق كبير قوي، جربه وانت هتفهم. ولكن لو ظبط معاك يعني ما تنساش تدعي لي، وتنزل برضه تعمل سبسكرايب ولايك في القناه. طيب ازاي تطبق الموضوع ده من النهارده؟ كل ما عليك ان انت هتختار عاده بسيطه بس تمشي عليها. يعني مثلا تشرب ميه قبل ما تبدا، ودي عاده واحده. يعني يعني مش كل يوم تعمل عاده غيرها، ان انت اول يوم تشرب ميه تاني يوم تكتب، لا، اختار عاده واحده خلي دماغك يتسيستم عليها او خلي دماغك يتبرمج عليها، تمام؟ وما تغيرش العاده دي ابدا غير لما عقلك يتعود عليها. يعني بعد اسبوعين او 3 اسابيع كده شوف الفرق اللي حصل. يعني بعد 3 اسابيع، يعني بعد ما دماغك يتعود عليها، جرب ذاكر او جرب اعمل اي حاجه وراك من غير ما تعمل العاده دي، وجرب مره تانية تعمل اي حاجه وراك او تذاكر بعد ما تعمل العاده دي. في نصيحه كمان صغيره عايز اقول لك عليها: قسم وقت تركيزك واستخدم نظام معروف، يعني مش انا اللي هشرحه، وهو البومودورو تكنيك. وده نظام معروف عالميا ومشهور، يعني اكيد سمعت عنه. وهو 25 دقيقه تركيز، عقلك بيفضل مركز طول ال 25 دقيقه دي و5 دقائق راحه. بس انا بصراحه ما بامنش بالطريقه دي، ان هو 25 دقيقه تركيز دي اللي هو طب انت لسه عقلك اصلا بيبدا يركز في 20 دقيقه، فحاول تخليها ساعه الا ربع او ساعه ل10 دقائق تركيز و10 دقائق تاني راحه، وابدا عود عليها. ولكن ابدا تدريجيا، 25 دقيقة تركيز و5 دقائق راحة. يعني لو جمعت العادة اللي أنا قلت لك عليها في أول الفيديو وجمعت الجلسات الصغيرة دي هتلاقي فرق كبير في تركيزك وفي إنتاجك إن شاء الله. ومن النهاردة جرب اختار عادة وامشي عليها لمدة 3 أسابيع أو أكتر، وشوف تركيزك اتحسن ولا لأ. ولكن
انا بقول لك تركيزك باذن الله هيتحسن، لانك انت عطيت لعقلك اشاره. خلاص هو دلوقتي السيستم على اشاره. عملت العاده دي قبل المذاكره، خلاص كده عقلك داس على زر البدء او زر الاوكي زي ما انا قلت لك، وخلاص عقلك كده بدا وقت التركيز. وبس كده، وده هيكون الفيديو الثالث من السلسله اللي احنا عاملينها. وطبعا لو عجبك الفيديو فما تنساش تعمل لي لايك سبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس علشان فيديوهات السلسله الجايه توصل لك. وبس كده، اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.